اذا تحب الرعب وقصص الغموض خليك تتابع، واذا تخاف اقلب الفيديو. هذا الفيديو البنية كانت تشتغل بمحل او اسواق مال دمى مرعبة واقنعه مرعبة. في يوم من الايام عزلت ورادت تسد المحل وتروح البيت، وصار شيء جدا مرعب ما يتقبل العقل. خليك تتابع. ذهبت الفتاة لأخذ شيء ما من فوق الطاولة، وفجأة تحرك رأس الدمية. توقفت الفتاة لتتأكد مما رأته، وفجأة استدار رأس الدمية بقوة. قفزت الفتاة من مكانها من شدة الخوف وهربت من المكان بسرعة. مثل ما شفت هاي الحادثة وثقتك امرات المراقبة. اثناء ما كانت البنية تعزل معها وتريد تروح صار وياها هذا الموقف المرعب، واللي هي التفات راس هاي الدمية اللي شفتوها امامكم على البنية بشكل غريب ومرعب، بحيث خلى البنية تفز من المحل وتشرد بدون اي تردد. ونصيحة يا اخوان، ما انصح اي شخص يخلي مثل هاي الدمى ببيته او دمى الالعاب اللي يخلونها بالبيت او بالغرف، لان هاي كلها ذوات الارواح وتسهل الطريق لسكون الجن بداخلها. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو، حطوا لنا لايك ومتابعة وكتبوا لنا رايكم بالتعليقات.